السلام عليكم ورحمة الله. الحل السحري لتصليح شاشة الموبايل المكسورة بمعجون الأسنان، وإزاي تقوي شبكة الواي فاي بتاعتك لو الإنترنت عندك ضعيف جدا. فيديو جديد وخبر جديد، لكن قبل التفاصيل ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم دايما آخر الأخبار أول بأول. الفيديو ده هنعرفك إزاي تصلح شاشة الموبايل المكسورة بنفسك بأقل تكلفة ممكنة. أولا، الهاتف بتاعك اللي شاشته مكسورة هتجيبه وتجيب معجون أسنان، وبعد كده هتجيب قطعة من القطن النقي بنسبة 100%، وبعدين هتجيب منديل ورقي نظيف ورطب بعض الشيء حتى لا يترك أي آثار على الشاشة. بعد كده هتحط شوية من معجون الأسنان على القطعة القطنية، بعد كده هتمسح بيها الشاشة بتاعة الهاتف بتاعك بحركات دائرية. بعد كده هتسيب الهاتف بتاعك بالشاشة المكسورة بتاعته لمدة ربع ساعة تقريبا، وبعد كده هتمسح الشاشة من بقايا المعجون باستعمال منديل ورقي، وبعد كده هتكرر الخطوة دي مرة كمان، وبعد كده مبروك عليك، الشاشة بتاعتك اتصلحت وبقت سليمة وبقت أحسن من الأول. تاني حاجة، حل سحري كمان لمشكلة كبيرة، وهي مشكلة الإنترنت البطيء ومشكلة الواي فاي. ازاي نقوي الشبكة بتاعة الواي فاي؟ بحلول بسيطة. اولا، ما ينفعش ابدا نحط الراوتر على الارض، بالعكس لازم الراوتر يتحط في مكان عالي ومرتفع. بينصح خبراء شبكات الانترنت ان الراوتر يتحط في مكان مرتفع، زي مثلا يتحط على مكتب. وان لو البيت مكون من اكتر من طابق، دايما تحط الراوتر في الطابق الاوسط، ما تحطوش تحت ولا فوق، عشان يبقى فيه شبكة قوية في البيت كله. طيب لو الشقة كبيرة او البيت واسع، دايما تحط الراوتر في نص الشقة بالظبط او في نص البيت بالظبط، عشان الاشارة تبقى قوية في كل الغرف. انك ببساطة لو حطيت الراوتر في ركن أي غرفة أو بجانب أي شباك وحصل تيار خفيف من الهواء، هيفقد الواي فاي الإشارة بتاعته تماما. كمان من الذكاء إن لما نيجي نختار مكان للراوتر نختاره في الغرفة اللي دايما إحنا بنستخدم فيها الإنترنت بشكل كبير عن باقي الغرف. وطبعا من الحاجات المهمة جدا هي إبعاد جهاز الراوتر عن الأجهزة الإلكترونية، لان انت كل ما بتبعد جهاز الراوتر عن مثلا جهاز التكييف او اجهزة كهربائية عالية الاستهلاك للطاقة، او اي جهاز بيرسل اشارة كهرومغناطيسية زي التلفزيون والهواتف والاجهزة الاخرى اللي بتملك محركات، الراوتر بيبقى الاشارة بتاعته اقوى، وبيساهم ابعاد الاجهزة الالكترونية على الراوتر في تقوية الشبكة الخاصة بالواي فاي حتى لا يحدث اي تعارض في إرسال الإشارات. وإلى اللقاء حتى نلقاكم في فيديو جديد وخبر جديد. دمتم في حفظ الله ورعايته.